الجائزة العالمية للرواية العربية بوكر 2014، جائزة GBI الفرنسية سنة 2017 واترجمت ل20 لغة مختلفة، وأخيرا في القائمة القصيرة لجائزة البوكر العالمية للروايات المترجمة للإنجليزية وبيتم تحويلها لفيلم سينمائي. طبعا لازم تبقى أنجح رواية عربية في السنين اللي فاتت. أهلا بيكم وحلقة جديدة من الروائي، القناة اللي بتناقش وبترشح أهم وأحدث الروايات العربية والأجنبية المترجمة. رواية النهاردة فرانكشتاين في بغداد للكاتب العراقي أحمد سعداوي، صدرت سنة 2013 عن منشورات الجمل. النجاحات الكبيرة اللي ذكرتها في الأول أكيد ليها سبب، وسبب قوي كمان. في الحلقة دي هنتعرف أكتر عن الرواية وعناصر تميزها اللي استمرت أكتر من 5 سنين لحد دلوقتي. بتدور الرواية سنة 2005 في العراق، وتحديدا في حي في وسط بغداد. هادي العتاك بياع أنتيكات وحاجات قديمة، وشهرته في الحي هادي الكذاب. بيحكي حكاية غريبة جدا على قهوة الحي، ومحدش بيصدقه إنه جمع بقايا جثث التفجيرات الإرهابية، لزقها مع بعض وكون منها كائن بشري غريب، والكائن ده بينتقم للضحايا اللي جسمه مكون منهم. بتبتدي سلسلة أحداث قتل غريبة، واللي دايما بيتم نسبها لمجهول. بيحاول من خلالها مدير هيئة المتابعة والتعقيب إنه يكشف سر الأحداث الغريبة دي ويقبض على القاتل. بتنشر جريدة تحقيق صحفي تحت عنوان فرانكشتاين في بغداد للصحفي محمود السوادي، اللي بيحصل بطريقة ما على تسجيلات الكائن الغريب ده، اللي بيبتدي يكون فريق بيساعده في عمليات الانتقام والقتل. وسيدة عجوز في الحي بتعتبره دانيال ابنها اللي اختفى من 20 سنة ورجع. فيا ترى ايه هيكون مصير فرانكشتاين او دانيال او الشسمة زي ما بيقولوا عليه؟ هل هيقدر ينفذ اللي هو عايزه بعد تسليط الأضواء عليه، سواء من الصحافة أو السلطات اللي عايزة تقبض عليه؟ وموقف المحيطين بيه، منه هادي العتاك اللي صنعه، الصحفي العجوز اللي فاكراه ابنها، وغيرهم، ده اللي بنعرفه خلال الرواية. ما زالت اللائحة في ذهنه طويلة، هذه التي تحوي أسماء من يفترض أن يقتلهم، وكلما تقلصت عادت لتمتلئ بأسماء جديدة، وربما تضاعفت دون أن يدري. الأمر الذي يجعل مهمة الانتقام والصقر مهمة أبدية بالنسبة له. ولربما صحى ذات نهار لكي يكتشف أنه لم يعد هناك من بشر ليقتله في هذا البلد، لأن الجرائم والضحايا تتداخل مع بعض بصورة أعقد من السابق، ولم يعد يكترث لمن يعود هذا الجزء أو ذاك في جسده. وهل يرمم نفسه ببقايا أجساد ضحايا أم مجرمين؟ لأنه صار الآن يلمس بعمق الجانب النسبي في الموضوع. ليس هناك أبرياء أنقياء بشكل كامل، ولا مجرمين كاملين. طبعا احنا قدام فكرة فذة تثير الإعجاب بمجرد التعرف عليها. قدر من خلالها الكاتب أحمد سعداوي إن يعكس الفترة دي من تاريخ العراق واللي واجهه من أحداث عنف وتفجيرات شبه يومية. ببساطة قدر يعيشك جوه حي بسيط في وسط بغداد، يعرفك على كل بيت فيه وشخصياته المختلفة. غير كده في تنوع في أسلوب السرد، ما بين الثيرد بيرسون ناريتور اللي مسيطر على أغلب الرواية، وبين الفيرست بيرسون ناريتور من خلال تسجيلات الكائن الغريب أو الشسمة، أو في الفصل اللي باسم المؤلف واللي بيحكي فيه إزاي جمع خيوط الحكاية من شخصيات الحي المختلفة. التنوع ده ساهم في تجربة قراية مختلفة وقربنا أكتر من الشخصيات اللي تقديمها كان مبهر، خصوصا شخصيات الحي بمختلف طباعهم ودوافعهم. كانوا أكثر تميزا من شخصيات العالم اللي بره اللي كانت تقليدية وشبه العالم اللي هم جايين منه. هيلفت نظرك العجوز إليشوا أم دانيال اللي مش عايزة تسيب العراق وتسافر لبناتها في كندا، لأنها مقتنعة 100% إن ابنها
راجع هادي العتاك نفسه بحكاياته الغريبة وشخصيته المتقلبة. وأخيرا فرانكشتاين أو الشسمة اللي معناها هو اسمه إيه يعني بس باللهجة العراقي، شخصية بنائها ساحر، والفصل اللي كان على لسانها قربنا أكتر منها وعرفنا على كتير من طريقة تفكيرها وفلسفتها الفريدة اللي هتحتار فيها هل هي صح ولا غلط. الحوار في الرواية كان نادر وباللهجة العراقية، فممكن تواجه بعض المشاكل في تفسير الكلمات. 350 صفحة والريتم بيتفاوت، مش هتحس بملل، لكن في فصول هتحس إن هي بتمشي ببطء. يظل عالم الكائن الغريب فرانكشتاين وفصوله هي الأفضل على الإطلاق، وكان يستحق تسليط الضوء عليها أكتر من كده كمان، وعدم الدخول في قصص فرعية كتير. هو مسؤول عن وحدة معلومات خاصة أنشأها الأمريكان وتخضع بشكل كبير لإشرافهم حتى الساعة. مهمتها متابعة كل الجرائم الغريبة والأساطير والخرافات التي تنشأ حول حوادث معينة من أجل الوصول إلى القصة الواقعية الفعلية. والأهم من ذلك هو قيامهم بوضع نبوءات عن الجرائم التي ستحدث مستقبلاً. التفجيرات بالسيارات المفخخة وجرائم اغتيال المسؤولين وكبار الشخصيات، وقد قدموا خدمة كبيرة بهذا المجال خلال السنتين الماضيتين، وهم يقومون بذلك كله من خلف غطاء. وكذلك فإن المعلومات التي يتم الحصول عليها يجري الاستفادة منها بطريقة غير مباشرة، ولا تتم الإشارة أبداً إلى دائرة المتابعة والتعقيب، حفاظاً على سريتها وأمن العاملين فيها. فرانكشتاين في بغداد عالم خيالي مبهر بيعيشك وسط أحداث شفتها كتير في نشرات الأخبار، من خلال فكرة مبتكرة إلى أقصى حد بيحاول يوجد تفسير لأسباب العنف، إزاي كل واحد بيبرره لنفسه ويفضل الوطن في نفس الدايرة. كل التوفيق للكاتب أحمد سعداوي للفوز بالجائزة العالمية للبوكر، وأشوفكم الأسبوع الجاي ورواية جديدة. سلام.